اسمي يحيى جمول، دارس هندسة ميكانيك. أنا انتربرنور بشتغل بمجال 3D printing والديزاين. عندي كذا شيء عم نأسسه نحن بمجال ال 3D printing وشيء قصص متفرعة منه بمجال الابلكيشن، كمان بالروبوتكس والبلاستيك ريسايكلينج. بلشت 3D ميكر من 4 سنين تقريبا، وبلشت بال 3D printing تقريبا من شي 5 سنين. عندي شغف بموضوع التصوير، وهذا الشغف خلاني فوت على الهندسة، ومن الهندسة فتت على مجال التصنيع، وبعدين من التصنيع على إذا بدك الان هاوس مانيفاكتشرينج، يعني كيف واحد يقدر ببيته يكون عم يصنع القطع يلي بده اياها. بموضوع ال 3D printing في عندك كذا مجال. نحن أكثر شيء بنشتغل بشيء بيسموه الديسكتوب 3D printers، اللي هن حجمه صغير وبينحطوا وين ما كان، يعني أنت ببيتك فيك تستعملها عندك بالمكتب وين ما كان. حجمه صغير ونسبيا ما في منهم توكسيك وما بيأذوا وما لهم عوارض ومشاكل. هلا أكثر شيء نحن بنستعمل ال 3D printers اللي هن بمخانة ال FDM. ال FDM هن الماشينز اللي بياخدوا فيلامنتس بيور، يعني بفوت البلاستيك على قلبه، بيكون عبارة عن خيطان، بيكون في نوزل في راس صغير بيكون حامل، في نوزل بقلبها قد يعني فيها فتحة صغيرة قد الدبوس يعني. بتكون حامية هيدي، والخيط بيفوت على قلبها وبصير يطلع، والمكنة حرفيا بتصير بتخيطهم فوق بعض، بتخيط هذا البلاستيك فوق بعض وحد بعض لتعطينا الشكل النهائي يلي نحن عاطينه، يعني اللي نحن مدخلينه. في كذا طريقة لنحن ندخل الفايل، يعني نحصل على فايل 3D. في عندنا كذا طريقة. أهم 3 طرق هن يا إما أنت تروح تعمل سكان للفايل تبعك، او انه انت يعني تشوف شغله بالطبيعه، ان كان شجره جرت ما بعرف شو ما كان، او لاشخاص انت حبيت تعمل سكان لحيلا شغله، حيلا اوبجكت قدامك تيجي فيك تعمل له سكان. وهلا صار فيك تعمل سكان بحيلا تليفون جديد كمان. بتعمل سكان بتطلع فايل 3D. فيك انت تشتغل الفايل بايدك، يعني انت تتعلم على سوفت وير خاصه بمجال ال 3D، او فيك انت تفوت على الانترنت وتستفيد من ملايين الديزاينات اللي موجوده على الانترنت. في منها اكيد ببلاش وفي منها بمصاري. في انواع تانية مثل قصص ال 3D printers المخصصين للجولري، يلي هن بيكونوا بيطلعوا ديتيلز كتير. هول الماشينز شوي بدهم عناية خاصة. هول الماشينز ما بياخدوا بلاستيك، بياخدوا ليكويد ريزن. هيدا الريزن شوي توكسيك، بده عناية خاصة، بده سبيس خاصة فيه. مثلا نحن لهلا ك 3 دي ميكر كثير بيجينا طلبات انه نطبع قطع سيارات مثلا. هيدي مثلا ما فيك تفوت فيها بديسكتوب 3 دي برنترز، اوكي؟ حتى ببعض المحلات يعني ما فيك تفوت فيها باندستريال 3 دي برنترز، لانه التريتمنت الخاصه مثلا قطع السيارات، عم تحكي شغله انت هيفي ديوتي، كل يوم تستعمل سيارتك، كل يوم بتدور موتورك بيحمل موتور، وفي غاز عم يمرق بقلبها، وفي عندك مليون شغله. سو هيدي الخبريات مثلا نحن بنخليها ما بنستعملها مثلا 3 دي برنتنج. ال 3 دي برنتنج اهم عامل بال 3 دي برنتنج هو الرابيد بروتوتايبنج. سو انا هلا مثلا تيجي لعندي انت بتقول لي ليك يا يحيى في عندي هيدا البرودكت، في عم فكر بشغله بعد ما انعملت، بدي اساوي بن هولدر بس بعد ما حدا عمل مثلها ابدا هيدا، اوكي؟ تجي يا انت بترسمها يا نحن بنرسمها يا بنشوف شيء مثلا على الانترنت، مثلا بنجرب نعدل فيه، بنشيله بنظبطه. سو هون صرنا عم نحكي بقصص كاستمايز. قوية ال 3 دي برنتنج بتبين على حقيقتها بقصص الكاستمايز والبيرسونلايزد. هلا تيجي انت بتعمل الديزاين او نحن بنعمل الديزاين، اوكي؟ ومن بعدها بنعمل لك اول وحده بتطلع فيها ما بتعجبك، اللي مش هذا الشكل، نرجع بنغير الشكل، نرجع بنغير اللون، بنرجع بنشيل وبنحط وبنغير وبنعدل دايمنشنز وكذا، لحتى اخر شيء نحن نوصل لوين؟ للبرودكت اللي انت بدك اياه.
مستقبل ال 3 دي printing بلبنان بيعتمد بشكل اساسي على قد ايه السوق حرك. اوكي، يعني قد ايه نحن عم يخلق عنا ستارت ابس جداد عم بيطوروا برودكتس بلبنان. كل الستارت ابس هلا اللي بيطوروا برودكتس فهمانين اهميه ال 3 دي printing. يعني يا اما هن عم يروحوا يتعلموا على ال 3 دي برينترز، يا اما عم يشتروا 3 دي برينترز، يا اما عم يوظفوا حدا بمجال ال 3 دي برينتينج. في لها مستقبل كثير كبير. عم تحكي انت 3 دي برينتينج او نحن بنسميها الاديتيف مانيفاكتشرنج. الاديتيف مانيفاكتشرنج هي ركن اساسي من الثوره الصناعيه الرابعه. تمام؟ انت في عندك نقطه كثير مهمه. اوكي، في كثير مصانع بلبنان كبيره بعدها مش شايفه اهميتها. اوكي، لانه بالنسبه لهم التراديشنال مانيفاكتشرنج خلص بيريح له راسه. اوكي، بينما في شيء ثاني بيريح له راسه اكثر، في شيء ثاني عملي اسرع. في ناس كثير بعدهم ما بيعرفوا اهميه هذا الموضوع. بلبنان ال 3 دي printing بتعتمد على قديش السوق في حركه، يعني قديش نحن حيخلق عنا فرص لناس انه تبتكر. اوكي، لانه في ركن اساسي بال 3 دي printing هو الانوفيشن، انه نحن بكون انت عندك التول لكل يوم تخترع شغله جديده. اوكي، لكل يوم تطور فكره. اوكي، هاي التول بين ايديك، كل يوم فيك تطورها. يعني مثل ما تعمل لك على البن هولدر، كل يوم فيك تعمل بن هولدر شكل كل يوم. تمام؟ انت في عندك هيدي التول يلي هي كثير اساسيه بالانوفيشن. انت قادر تبتكر على راحتك. تمام؟ بس قادر تبتكر مثلا اذا ما في كهرباء. اوكي، هذا الموضوع كثير اساسي. اوكي، قديش انت قادر يخلق عندك اشخاص عندهم هالكرياتيفيتي. تمام؟ يعني انت لما تيجي يكون التعليم كله تبعك اونلاين مثلا، تمام؟ وما حدا عم يجي يمسك تولز بين ايديه. عم بحكي بالجامعه، انزل مدرسه. يعني بالجامعه نحن مثلا بالانجينيرينج في جزء كثير اساسي انك انت تنزل على اللاب. تمام؟ لما انت هلا ما بتنزل على اللاب، اوكي؟ ما بتشوف التولز يلي عندك، ما قادر تتخيل انت شو فيك تحقق من خلال التولز، لانه انت يعني اذا عندك فكره ما بتعرف شو فيك كيف فيك تعملها، خلص بتنساها، ما تقعد تشتغل عليها. اوكي؟ التعليم كمان لازم ياخذ شويه دور بانه يرجع يتحول لشيء عملي اكثر. اوكي؟ نحن بالاساس تعليم عندنا كثير نظري اكثر من انه عملي. لازم ياخذ دور كثير عملي، لانه الاشخاص اللي عندنا بلبنان في كثير طلاب عم يطلعوا هلا يعني ناقصهم هالكرياتيفيتي، ناقصهم انه يروحوا يجربوا. لازم يروحوا يجربوا، لازم يروحوا يحطوا ايديهم بالشغله. هيدي نقطة كثير مهمة. هيدي بتأثر مباشرة على ال 3 دي printing بلبنان مباشرة. اوكي؟ لأن أنت لما تصير أنت شخص عندك باشن لتبتكر، اوكي؟ بدك تولز، هتروح تدور على التولز. هون التولز